রথা وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما أرى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين يومئذ تلك البصر خاسئ وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها نورا للشياطين وأعتدناهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وسيء إذا ألقوا فيها سمعوا لها شرا وغيرهم تكاد تميز كلما ألقي فيها فوج صالحا خذلوها لكن الذين قالوا ولا رب ولا نبي فكذبنا وقلنا ما قدر الله من شيء إن أنتم إلا رجلا به وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فأعرضوا ذنبهم فسقا في أصحاب السعير إن الذين يحفظون ربهم لهم مغفرة وأجر كبير وأصلوا صدقهم فبيهموا به إنه عليم لا تصدقوا فلا يعلم خلقه هو اللطيف الخبير والذي جعل الأرض في مناكبها وقلوب الرزق إليه النشور أأمنتم في السماء يكسف الأرض فإذا أأمنتم من في السماء يرسل عليكم قاصرات فتعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم كيف فعل الذين أولم يروا الطير فوقهم صافات ويقول ما يرسلون إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير من هذا الذي هو يقول لهم يملك ويقول الرحمن يتعبدون يعبدون أمن هذا الذي يرزقكم من أسفل السماء يدعو في عروق مخلوق فمن يمشي مكبا على وجهه أهدى من يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي ينشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي يراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون ما هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا ومن يريد الكافرين من عذاب ذلك فهو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ برب الناس وملك الناس وإله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن والناس
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati yuqinun ulaika la khawfun 'alayhim wa ulaika hum muflihun. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin wa qala Allahu bi kulli shay'in alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. दुनिया में जो कायम तेरे भक्तों का भरम है, दुनिया में जो कायम तेरे भक्तों का भरम है, दुनिया में जो कायम तेरे भक्तों का भरम है, या शाह सुलेमान तेरी निस्बत का करम है, या शाह सुलेमान तेरी निस्बत का करम है, यूं तूने नवाजा है मुझे अपने करम से, यूं तूने नवाजा है मुझे अपने करम से, मेरा ये अकीदा है कि मोहम्मद का करम है, मेरा ये अकीदा है
सीमा जाने पे बरहा गुजर कुल सीमा जाने पे बरहा गुजर कुल सीमा जाने पे बरहा गुजर कुल देवा मोहम्मद रा खबर कुल देवा मोहम्मद रा खबर कुल तू ही सुल्तान आलम या मोहम्मद तू ही सुल्तान आलम या मोहम्मद ज़रूए रसूले मन नज़र कुल ज़रूए रसूले मन नज़र कुल है बली जाने मुसा कमदारा है बली जाने मुसा कमदारा हिदाए रौज़ाए खैरुल बशर कुल हिदाए रौज़ाए खैरुल बशर कुल मुशर्रफ गर्जे शुजा मीर बशर मुशर्रफ गर्जे शुजा मीर बशर खुदाया इनादारे दीगर कुल खुदाया बैठ जाओ अभी, बैठ जाओ बैठ जाओ لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله يعلم ما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين